خلي بالك من الغلطة دي في تربية الطيور المنزلية. الفراخ البلدي لو أتربت غلط ممكن تعمل مشكلة كبيرة. حصل عندي موقف مهم. الفراخ البلدي هاجمت زغاليل الحمام. السبب غالبا بيكون الجوع أو تربية الطيور مع بعض في نفس المكان. الفراخ البلدي ما بتفرقش بين أكل وزغاليل صغيرة، علشان كده لازم نفصل الفراخ عن زغاليل الحمام دايما، ونوفر الأكل بشكل مستمر. نصيحة من تجربة حقيقية: تابع قناة طيورنا للمزيد من نصائح تربية الطيور.